أنا لست حزيناً لما حدث، قد خسرت كل شيء، خسرت ولدي، الأملاك، المزرعة، القصر، والعمارة، لكني بالمقابل ربحت قلبك الكبير، وهو أغلى وأثمن من كل ما ضاع. بهذا القلب أشعر أني قادر على امتلاك العالم بأسره. إن حبي لك أكبر من المزارع والعمارات والمال، وإن كنت في الماضي أنظر إلى الثراء على أنه هو الذي يصنع الحب، ولكني عندما أحببتك، أحببتك أنت، أحببت فيك كل شيء، كل أحلامي الصبيانية أسقطها حبك الذي أصبح هو الضوء والشعل، هو الطريق إلى عالم السعادة. لا عقبات بعد اليوم، لن يقف أحد في وجه هذا الحب. سنرحل بعيدا، بعيدا عن كل ما يحول بيننا. الآن سترحل؟ سأرحل معك؟ لا، اليوم سأرحل وحدي. اسمعي، عندي عقار في مكان ما، لا تقولي ذلك لأحد. سأبيعه وأعود فورا لأحملك معي إلى آخر الدنيا. لن أبقى لحظة في هذا البيت بعد رحيلك، سأنتظرك في القرية، في بيتنا القديم. أرجو ألا تتأخر. أنا أكثر شوقا للقاء معك لا نهاية له، وإذا حدث وتأخرت سأكتب لك، سأخبرك بكل شيء. سأنتظرك في القرية، سأرحل بعدك مباشرة. سأرسل من يأخذ حقيبتي. سنعوض كل ما ضاع، أعدك، سنعوض كل لحظة من الفرح ضاعت.